فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد بدد القمر لا يمكن شناعتها كان حقه بعد الهدى بلغت قصة مختصر. نہایت ہی احترام کے لائق اسٹیج پر موجود مشائخ اعظام، علماء کرام، بالخصوص حضرت برادر محترم صاحبزادہ محمد مرتضیٰ ہاشمی صاحب، حضرت علامہ مولانا محمد فرمان علی نقشبندی